السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيتكم بالتتمه ديال الفيديو اللي حطيت لكم من قبل من هذا. هذا الفيديو هذا غادي نجاوب فيه على الاسئله ديالكم. في الفيديو الاول هضرنا على التجربه ديالي الخاصه، انا كيفاش بديت، مناش بديت، حتى درت المحل، حتى شويه بديت كنتعرف بشويه بشويه وبداو كيعرفوني الناس في هذا الدومين ديال لي بوفي دو نيسونس، لي زانيفرسير، الخطبه. يعني راه الحمد لله وليت كنخدم كاع المناسبات، غير الطيافر اللي ما كنديرش. يعني بزاف الناس كيسولوني على الاعراس والطيافر، ما كنديرهمش بور لانستون. من هنا لقدام ان شاء الله نقدر نولي نديرهم، لحقاش كنت جربتهم واحد الوقيته. ولكن بحكم ان المحل يعني ماشي مساحه ديالو كبيره بزاف، ما قدرش يهز ليا المحل لي بوفي وهذا او سميتو او الطيافر ضروري الا بغيتي تدخلي خصك تدخلي او موا واحد 3 ديال لي سيري باش هكا كتنوعي، وباش كيجي يعني الا جا عندك الكليان كيلقى فيه يختار. انا كندخلت غير واحد دونك غير زاحم ليا المحل. ما اما الطيافر تا هما الصراحه زوينين ومشروع تا هو زوين، ولكن من هنا قدام الى سهل الله ان شاء الله وتحولت شي محل يعني كبر من هذا، نقدر ان شاء الله ندخلهم. دابا غادي ندوزو الاسئله ديالكم. انا خديت هنايا عندي واحد التليفون اخر فيه الاسئله، غادي نجاوب بعدا على الاسئله اللي لقيت في الفيسبوك، ومن بعد ان شاء الله ندوز الانستغرام. الوغ هذه واحد السيده هند قالت لي السلام اختي، انا كيعجبني هادشي اللي كديري، ولكن انا ما عنديش هاد الذوق الرفيع ديالك. انا كيف عرفتي محاسبه واقيلا، مسحوا لي الارقام الراس من الزواق. الله يربحك ويفتح لك وجهك ببال الخير والربح. شكرا بزاف اختي هند، هادشي اللي كنعرفها. تحيه ليها من هنايا، الله يحفظك والله يخلي لك وليداتك حبيبه. اي واحد ممكن كيما قلت لكم راه عنده شي حاجه لداخل خصو غير يقلب عليها. وشكرا بزاف حيت قلتي لي زعما هاد الهضره الزوينه. غادي ندوزو دابا نوها، الله يوفقك ويوصلك ويسهل عليك مصعب، اللهم امين اختي. اسيا قالت لي خدمتك واعره نقيه بزاف، ما كرهتش ندير بحالك لكن ما كنعرفش منين نبدا. شكرا بزاف الله يحفظك اختي بعدا على الهضره الزوينه. ما عرفتيش منين تبداي. اول حاجه غادي تجلسي مع راسك كيف ما قلت لك، وتشوفي هادشي اللي انا زعما كندير واش كيعجبك، او شنو الهدف ديالك منه، واش بغيتي تعمري به وقتك، واش بغيتي تدخلي به الفلوس، واش كيعجبك بزاف. الا كان عندك بزاف ديال لقيتي بزاف ديال الاسباب، غتجلسي مع راسك وتشوفي شنو باش تقدري تبداي. تقدري تبداي غير بهذا، تصاوبي غير لي صابلي بيرسوناليزي، ديري سلو بريستيج، ديري التمر معمر. كاينين الناس اللي كيبغيوك تصاوبي لهم غير هاد لا كوموند، يعني ما كيبغيوش بوفيك مثلا كامل، ولا كتقولك مثلا انا هاد المدينه اللي ساكنه فيها ماشي ما عنديش فيها العائله بزاف، بغيت غير ندير شي حاجه بسيطه اللي نستقبل بها الناس في لا كلينيك او لا في الدار، كتقدري تشدي من عندها غير لا كوموند. دونك شوفي انت على حساب جهدك، القدر اللي عندك ديال الفلوس اللي تقدري تبداي به، واش هادشي غادي تقدري تعطي فيه ولا لا، وجربي وراه غادي يكون غير الخير. كريمه العلوي تحيه لك اختي هدى، الله يبارك فيك، الله يسهل عليك امين. ام محمد رضا حتى هذه كليانه ديالي، الله يعطيك الصحه، خدمه نقيه ومتوله وديما ضاحكه والهضره زوينه، الله يخليك ديما طوب طوب. ربي يخليك اختي سكينه، الله يخطيك. حوريه بركه قالت لي انتريسي، مرحبا. ام ياسين ولا الياسين، المهم سمحوا لي اللي ما قلتش السميه ديالها زعما مزيان، تغي تسمح ليا. ما كرهناش اختي ودا تقولي لنا كيفاش بديتي والنصائح باش ينجح الواحد في هذا الدومين. مشكوره حبيبتي، الله يفتح لك ابواب الرزق والتيسير، اللهم امين يا ربي، ليا وليكم ولجميع المسلمين. كيفاش بديت راني جاوبتكم عليها في الفيديو اللي قبل. غادي ننصحكم انكم تشوفوا كيفاش انا التجربه الشخصيه ديالي عاودت لكم داكشي من القلب كيف ما بديت. ما خبيت عليكم حتى شي حاجه، كانوا بزاف ديال الاحداث وبزاف ديال الحوايج اخرين. اذا كانت شي حاجه اللي ايجابيه وغتنفعكم راه غادي نبقى كل مره نعاودها لكم ملي نتفكرها. شي حاجه اللي خايبه حتى هي غادي نقولها لكم باش ديروا منها اتونسيون وباش تردوا ليها البال، وهادشي اللي كاين. منى بن نعوش، الصعوبات غير مع المستشفيات ملي كتصادفي شي معكسين. بصح عندك الحق، لي كلينيك اللي كنخدموا معاهم ماشي كلهم فيهم ناس ميسرين، ماشي كلهم نفس الظروف، ماشي كلهم فيهم لاسانسور كبير. يعني حنا المشكل كما قلت لكم هذا الميدان فيه هز وحط، يعني كدير الطوابل كدير دوك لي بوكس
عامرين بالماتيريال. عاد كدي داكشي ديال الحلوى ولا بيسكوي ولا صاب وهذا والتمر وداكشي كديه حتى هو بوحديتو، خص ليه يهز معاك، يهز غير بشويه باش ما تهرسلك شي حاجه. لي ماكارون حتى هما راكم عارفين كيكونوا سونسيبل، خصك تهزيهم بشويه. سكيفي ملي كتوصلي لا كلينيك اول حاجه كتطلعيها هو كتحيدي بعدا داكشي باش اللي باش ما تضربوش الشمس وهذا. كتحيدي الصابلي، تحيدي هذا سلو بريستيج الا كان عندك، التمر معمر، الا كانت عندك شي حلوه بليه. المهم هادشي كله واللي ماكارون كتطلعيه كتحطيه في لاشومبر وبعدا هو الاول عاد كتجي تشوفي. كاينين دوك لي سيكوريتي اللي تيكونوا في الكلينيك، كاينين شي وحدين معمر هضروا ما يتعكسوا معاك ما حتى شي حاجه. وكاينين على حسب النظام عاوتاني ديال داك لا كلينيك. كاينين دي كلينيك كيقول لك مثلا ماشي مشكل واخا تطلعي في لاسانسور ديالهم كيخليوك تطلعي كلشي. كاين اللي كيقول لك لا طلعي كلشي في الدروج. ايوا ما نعاودش لكم كي كتولي، لحقاش في الاول في البدايه راه كتكوني خدامه راسك، يعني قليل اللي كيكون كيخدم معاه في الاول. كيف ما قلت لكم على حسب كل واحد كيفاش بدا المشروع. بديتي المشروع بشويه راس المال كبير راه كتدخلي معاك من الاول الناس يعاونوك في الخدمه. بديتي بداك الشيء شويه شويه راه كتخدمي انت راسك، كتهزي وكتحطي حتى النهار اللي كتوقفي على رجلك كتجيبي اللي يعاونك. المهم على حساب الكلينيك وكتحاولوا ما تيفيتاو انكم ما تدخلوش معاهم في صراعات. حاولوا ديروا معاهم الخاطر، سيسوا معاهم وصافي باش تسلكوا الخدمه. لحقاش الكلينيك كتبقاي ديما كترجعي ليه ديما كتخدمي فيه. الا تعكستي معاهم حتى هما غيتعكسوا معاك. اللهم من الاحسن حاولي لو باساج ديالك يكون جونتي وصافي وسلكي معاهم الامور وصافي. هادشي اللي نقدر نقول لك. نانا نجوطه قالت لي الله يسلك امور اختي اللهم امين. هنايا جاوني دي كيسيون في هذا في الميسنجر تا هما غادي ندخل نقراهم. مونيا شجاع الدين. مونيا صيفطت لي دي زوديو ولكن ماشي مشكل غادي نقراهم. حبيبه لاباس، كنتمنى انكم تكونوا لاباس ورمضان مبارك كريم. شفت في لو ستاتيو ديالك بلي كتبتي على الا بغينا نعرفو دي زانفورماسيون على لو بروجي ديالك وعجبني الحال. زعما ما فكرتيش انك tu vas avoir des concurrents داكشي. عافاك بغيت نقول لك بلي انا يلا كنت بغيت نبدا ويجي كورونا هاد البيوت. المهم مونيا قالت لي شكرا بزاف اللي فكرتي ديري لنا هذا الفيديو هذا وما فكرتيش بالله راه غادي يوليو عندك منافسين. بغيت نقول لك مونيا ان المنافسين كاينين لا قبل ما نجي انا ولا من ورا فاش جيت انا. واخا الصراحه فاش بديت ما كانوش كان هاد الدومين شوي المهم كان موجود ولكن ما كانش ماشي بحال دابا راه تبارك الله كثير وموجود. ولكن كتبقى واحد الحاجه كتميزك انت على الناس اخرين. عندك واحد البصمه ديالك اولا عندك التعامل ديالك مع الناس مزيان. عندك شي حاجه اللي كتميزك على الناس اخرين هي اللي كتخلي ان الناس ما كيبدلوكش. راه واخا كيبانوا ما عرفت شحال من واحد ولكن سبحان الله العظيم الناس ما كتبدلكش لحقاش كتلقى عندك شي حاجه اللي سبيسيال. وقالت لي بان مسكينه يلاه بدات وجات كورونا ماشي مشكل ما تخليش هاد الشيء يحبطك. بالعكس هذه واحد لابوز وقيله سيدي ربي يصيفطها لك باش تزيدي تعرفي اكثر على هذا الميدان باش ان شاء الله ملي تبديه بهذا تبديه وانتي اقوى. نشوفوا الاسئله الاخرين. وعافاك ولي خليني نهضر. ودابا انا منين جبتو للدار خليته بالبلاستيك وسديت عليه. ولكن انا حد تحبست عرفت غير فين كنعرفو نديرو الورد في درب عمر في المحل. داك الورد ديال البلاستيك هو فين عرفت ما هذاك الشيء ديال الماكله هذاك الشيء اللي لو برودوي دو كونسوماسيون نهائيا ما عرفتش فين كيتباعوا فين كيتصايبوا. ما عرفتش هذوك لي صاب لي وراكي عارفه داكشي لا غير ما انا كتولدت وداروا لي الوغ اللي فهمت من الاسئله ديال مونيا انها عرفت ان غير شي حويجات على لا ديكوراسيون لي طابل والورد ولي زاكسيسوار وداكشي هادشي اللي عارفه ولكن ما عرفتش شنو كاين في البوفي. بالنسبه للبوفي نيسانس كيكونوا فيه لي سوجي دو دراجي كيكون فيه سلو ضروري سلو اما كيكون هكا في لي سوجي اولا كيكون بريستيج. من بعد ان شاء الله نوريكم شنو هو سلو بريستيج وشنو لي موديل اللي كيكونوا فيه.
كتكون فيه شوكولا، كتكون فيه النوغا، كتكون فيه سرغينه سوا في لي بوخس او لا في القريعات، كتكون فيه ايضا كيكونوا فيه لي ماكارون تمر معمر، لي بوتيدو ولي ساشي كيبقاو اختياريين على حسب لا كليونط واش بغات ديرهم ولا ما بغاتش ديرهم. المهم كنظن صافي قلت كلشي، بلاتي نعاود نتاكد حيت مقيده هكا هنايا. وفيهم لي صابلي بيرسوناليزي هما اللي نسيت، لي صابلي ديال الزياده، هادو حويجات اللي كيكونوا في البوفيه ديال ليسونس، ولكن هادشي ماشي شي حاجه لي ستوندار كتمشي على كاع لي بوفيه. شي مرات كنخرجوا من لي ستوندار، كاين لا كليون كاين اللي كتقول لك بغات غير لي سوجي دو دراجي وسلو، وبغات مثلا حلوه، بغات دير حلوه بلديه ولا لي صابلي ولا شي حاجه، يعني كتمشي انت على حساب لا كليون. انت كيكونوا عندك دي باك مصاوبين كتوريهم لا كليون اشنو كاين في البوفيه، وعلى حساب لو نومبر دو بيرسون باش كتقدري تحددي لها الثمن، وكيبقى على حساب هي اشنو بغات، تقدر تزيدي شي حويجات وتقدر تنقص. ندوزو للاسئله اخرى نشوف. كنت بغيت نسولك عافاك غير حتى واش هذا المشروع زعما كتربحي فيه، حيت انا في الصراحه ما سولت حتى واحد، فهمتي، ما سولت حتى واحد وبغيت نديرو، قلت الى المهم مونيا قالت لي واش هذا المشروع هذا واش هو مربح. اش غندير نقول لكم، راه على حسب نتي براس المال باش بديتي وكيفاش طورتي هذا المشروع هذا. كاينين الناس اللي بداو مشاريع، كاين اللي بدا بمشروع ب100 مليون وما دخل ليه حتى شي حاجه. راه الحماق ملي كتجي تفكري فيها كتقولي راه ما يمكنش، ولكن على حساب اشنو درتي، على حساب واش كتبغي انت هذيك الحاجه او لا، ولا مثلا غير دايرها وصافي، وعلى حساب انت كيفاش طورتيها. راه ما يمكنش مثلا انا نهار بديت تكريت اون باج فيسبوك وغادي نبقى ناعسه، ما كنلوحش لي بوبليكاسيون، ما كنخرجش نقلب على راسي، ما كنجيبش لي كليون، ما كنديرش لا بوبليسيتي وغادي يجيو عندي الناس، راه امبوسيبل. سورتو الناس اللي بادين في ديورهم او اللي بادين في محلات اللي صغار جاو في شي بلايص اللي ما معروفينش، اللي ما كيوصلوش ليهم الناس، ماشي بحال الناس مثلا اللي عندهم محلات على الواجهه وكبار. يعني هذوك لي باساجي راه كيدخلوا عندهم مره هذا يقدر يجي مثلا هذا بغى نيسونس، هذا بغى الخطبه، هذا بغى بوكي ديال هذا بغى كوفري ديال الشوكولا، يعني راه غيجيهم. ولكن انت حاولي انت الطريقه ديالك كيفاش غادي تنجحي البروجي ديالك، وعلى حساب خدمتك وعلى حساب شحال ضربتي تماره وشحال المجهود عطيتي لهذا البروجي هذا. يعني كلشي كيتوقف على مول المشروع. دابا غادي ندوزو الاسئله ديال الانستغرام. بالنسبه للاسئله ديال الانستغرام عندي جوج ديال لي تيب. عندي اسئله اللي خليتو ليا تحت من هاد لا فوطو هادي اللي درت لكم لي كومونتير ديالكم اللي كتبتو، وعندي كذلك اسئله اللي خليتوهم ليا في لي ستوري. المهم انا غادي نجاوب بعدا على هادو اللي في لي كومونتير. دار الفخامه ايفنتس قالت لي بغينا جوله في المحل وكيفاش قاديتي المحل من الاول. ان شاء الله غير ما عرفتش دابا في الكونفينمون صراحه ما كنمشيش للمحل، ما كنحل ديجا يعني حاله الخدمه مش شحال هادي من نهار قالوا بينا راه كاين الكونفينمون، وخا صراحه كيجيوني دو دوموند، ولكن من اجل السلامه ديالي والسلامه ديال الناس اخرين كنفضل انني نحابسه. واخا انا تضررت من هاد لا بيريود هادي لحقاش صعيبه، يعني تابعني الكرا تابعني مصاريف، ولكن ماشي مشكل. الحمد لله على كل حال. دابا ان شاء الله ربي يفرجها، واكيد من ورا الكونفينمون غتجي الخدمه كثيره حتى نوليو نعياو ثاني، نوليو غير باغيين غير شي وقيته فين نجلسوا، لحقاش اكيد الناس غيبغيو مساكن يبدلوا الجو ويفرحوا ويساو عليهم هاد لا بيريود هادي اللي دازت شويه قاصحه. الجوله ان شاء الله اكيد غادي نديرها لكم، غير سيغمون غادي نديرها لكم ان شاء الله. اداد ساره، سلام اختي، كلشي عندك غزال وكيحمق، الله يوفقك يا ربي ويسر امورك. عافاك، بغيت نسولك واش كتخدمي كلشي بوحدك ولا كاين اللي كيعاونك، واش المهم نجاوب بعدا هذا، نجاوب على لابارتي الثانيه ديال السؤال. بغيت واش كنخدم كلشي دابا بوغ لانستون؟ لا، ما كنخدمش كلشي بوحديتي. في الاول في البدايه فاش يلاه بديت كنت كنخدم لا كوموند دو ا زد من كلشي ليها، كاع داكشي اللي كتشوفوا عندي في لي بيوفي محطوط انا اللي كنت كنخدمو من الاول حتى الاخر. ولكن دابا بما ان الخدمه تزادت، بان لو ريتم ديال الخدمه شويه طلع، فما يمكنلياش نخدم كلشي راسي، سينو غادي نطيح واقفه.
كاينين معايا ناس اللي كيعاونوني، كل واحد باش مكلف. كنتعامل مع ناس اخرين اللي كيخدموا مثلا حتى هما في ديورهم، كاين اللي كيخدم لي كاطو، كاين اللي كيخدم صابلي. المهم كاينين ناس اخرين كنتعامل معاهم حتى هما كيترزقوا الله وحتى انا كنترزق الله، والتعامل بيناتنا مزيان. كنتفقوا على داكشي اللي بغينا، يعني كنعطيهم لو تيم وكنقول لهم شنو الحويجات اللي بغيت وهادي وصافي، وكنيسروا الامور بيناتنا. قالت لي واش دوزتي شي فورماسيون في هادشي، واش كاين اقبال من عند الناس وكيقدروا الخدمه؟ واش دوزت شي فورماسيون؟ صراحه لا، هذا السؤال كيجيني بزاف ديال المرات ودابا غادي نجاوبكم عليه. ما عمرني درت شي فورماسيون في لي بوفي، ما عمرني جامي واش درت شي فورماسيون. تعلمت غير هكاك مع الخدمه، مع الممارسه، مع كانت انسبيرا من ناس اخرين اللي كتعجبني خدمتهم، هكذا يعني بشويه بشويه حتى كيولي كتعرفي تناسقي، تعرفي البوفي. ليسونسيال في البوفي انك ملي تحطيه انت بعدا يعجبك ويكون مريح في الشوفه. راه كاين بوفي اللي ما عرفتش شنو محطوط فيه داكشي اللي واعر، يعني اخر ما كاين، ولكن الحطه ماشي هي هذيك. الحطه هي البوفي، واخا كيما قلت لكم ما عرفتش شنو تكوني حاطه فيه، يكون داكشي ما متناسقش وهذاك الشيء هنا بحال كنقولوا بحال جقلاله، داكشي مخربق، شي فوق شي طالع شي نازل. البوفي خص يكون انت كيعجبك وفي الشوفه يكون مريح، الواحد الا شافو يرتاح، ما يبانليش داكشي فهمتوني. واش كاين شي اقبال من عند الناس؟ كاين الاقبال بيان سور، لان ملي كتبداي تدخلي في هذا الدومين كيبداو يبانوا لك الناس اللي هما باغيين لك تخدمي ليهم. اي حاجه بحال هذه ما كتكونيش كتعرفيها كتقولي ما عرفتش واش كتخدم، ولكن اون فوا كتدخلي في هذا الشيء غيبداو تبداي تربي الكليان ديالك بشويه بشويه. شنو اخر؟ واش كيقدروا الخدمه؟ ماشي كلشي. كاين اللي كضربي معاه الثمن ديال بصح وما كيقدرش هذاك المجهود اللي درتي معاه. صراحه هي هذه، ما غاديش نخبي عليكم. كاينين الناس كيقدروا المجهود ديالك وكيقدروا بان هذاك الشيء راك تعبتي فيه باش خرجتي لهم هذاك الريزولطا، راك دزتي من بزاف ديال المراحل وبزاف ديال الحوايج دوزتيهم باش طلعتي هذاك الريزولطا فينال اللي كيشوفوا فيه. وكاينين ناس اخرين كاين اللي كيحسبها فلوس، كاين اللي كل واحد وشنو سبحان الله العظيم. يعني الناس ماشي بحال ولكن انت كيف ما كنقول لكم ديما خلي لو باساج ديالك زوين، كوني بحال النسمه، دوزي الخدمه ديالك مع الناس بدون مشاكل بدون صداع الراس، عطيهم داكشي اللي بغاو داكشي اللي اتفقتوا عليه كله يلقاو في البوفيه ديالهم وصافي. هادشي اللي كاين، والله الا لقينا مع محسن من هادشي اللي ديما كنطلب. سعديه زاكا قالت لي السلام اختي، بغيت نعرف الاثمنه ديال الماتيريال ومنين خديتيه وشنو هو اول ماتيريال خديتي. بالنسبه للاثمنه ديال الماتيريال كتختلف على حسب الماتيريال اللي غادي تاخدي. كاين بلاطو تلقاي مثلا البلاطو ب100 درهم، وكاين سوبور اللي غادي تاخدي حتى ب 800 درهم. انا عندي دي سوبور في المحل اللي واخداهم ب 750 800 درهم سوبور واحد. زعما فهمتي على حسب انت شنو دخلتي. بالنسبه للناس اللي غادي يبداو ما نصحوش ياخذوا ماتيريال غالي بزاف حتى يجربوا على حسب واش هما بغاو يكملوا في هذا الدومين ولا لا. يجربوا ياخذوا هكا دي اكسسوار يكونوا غير زوينين، مثلا دي بلاطو دي بونبونيير، هكا لاغيير تكون مخدومه مزيان، مهم باش يبداو. من بعد اذا شافوا ان الاقبال كاين بشويه بشويه يبداو ياخذوا ديك الصح لي اكسسوار غاليين ماشي مشكل. وقالت لي منين خديتي الماتيريال؟ كلشي كيسولني منين خديت الماتيريال. ما عنديش شي بلاصه محدده منين كناخذ الماتيريال. نقدر نشري هذا ماتيريال من محل واعر، ونقدر نمشي عند بياع وشراي كيبيع شي حاجه اللي بسيطه وتعجبني عنده واحد الحاجه ونطيح ليا بالي نقول هذه غطلق ليا لهنا وغادي نحطها هنا وغادي نقادها مع هذه، يعني على حساب. بالنسبه انا ملي كناخذ كاين واحد السيد كناخذ من عنده. شوفوا ضرب عمر راه فيه العجب البنات، خصكم غير تقلبوا ما تبقاوش تقولوا لي مشينا وما لقيناش. راه كاين العجب في ضرب عمر، ماشي نهار واحد مشيتي ولا جوج مرات راه غتلقاي فيه داكشي كامل اللي بغيتي. غتبقاي تمشي اليوم وغدا وبعد غدا والسيمانه الجايه وهاد السيمانه والشهر الاخر، وكل مره كطيحي في حاجه. والناس ديال كازا يعني راه ما عندكمش العذر، يعني راه تبارك الله كازا فيها العجب. خفت سمحوا لي مع صايمه، المهم ماشي مشكل. اول ماتيريال خديت كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، يعني داكشي راه ما كانش متناسق، كانوا غير كيلكو بونبونيير دي سوبور دي بلاطو شي حاجه اللي بسيطه.
شيماء الرياري قالت لي على خطيك شحال البودجي اللي خاص باش يبدا المشروع، وشنو هما الحوايج اللي ضروري يكونوا عندك في الاول، وواش انت اللي مكلفه بكلشي لا ديكوراسيون لا باتيسري. شحال البودجي الاول بودجي بديت به هو 5000 درهم، يعني بودجي بسيط بزاف. ما كانش عندي، واخا كنت كنخدم، ولكن الخدمه اللي كنت كنخدم الصالير اللي كنت كناخذ كنت غادا بيه مع الحياه، مره هادي مره هادي مره هادي. راكم عارفين الانسان كيبدا حياته بشويه بشويه، كيكون عندك بزاف ديال لي شارج اللي كبار ديك الساعه كيكونوا، من بعد ملي كتستقر راه كيبقى غير داكشي الصغير. البودجي اللي بديت به كما قلت لكم راه هو 5000 درهم، 2000 درهم اولا 2200 ديال لي طابل، ولو ريست خديت به شويه ديال لي زاكسيسوار والماتيريال، وشويه درت به لا بوبليسيتي. شنو هما الحوايج اللي ضروري يكونوا عندك في الاول؟ اول حاجه خدي دي بلاطو، يكونوا عندكم مثلا واحد 4 ديال لي بلاطو، واحد 2 كبار و2 صغار، باش تبقاي فين تحطي لي سوجي دو دراجي، تقدري تبقاي فين تحطي هذا لي صابلي ولا سميتو ولا التمر. خص يكون عندك دي بونبونيير، تقدري تحطي فيهم لي مارشمالو، كاين اللي ما كيبغيش لي مارشمالو في العويدات، اولا ديري فيهم هكا لي ماكارون، اولا الشوكولا والنوغا. يكونوا عندك هكا دي زاباجور على حسب الاضاءه. شحال هادي ما كانوش مهمين بزاف، دابا كيعطيو واحد اللمسه زوينه للبوفي. تكون عندك لاغيير مخدومه زوينه، وسورتو لاغيير ديال الورد، لحقاش اكثر حاجه كتخدمي بها هي لاغيير ديال الورد. يكونوا عندك دي غيدو هكا في اللوينات باش تقدري تبدلي. شنو اخر؟ يكون عندك لي بوتي ديال الماء وديال العصير وديال الحليب، كاين اللي كيبغيهم مع البوفي. يكون عندك ان سوبور فين تحطي لي بوتي دو، وشويه ديال هكا. يكون عندك نونوسات، المهم دي كادر فوتو، شي حويجات اللي كيديروا الغابيل بان هذاك البوفي راه ديال نيسانس. ولا ديكوراسيون ديال الباب حتى هي تكون عندك ان تروك بور لا ديكوراسيون ديال الباب باش حتى هي كتجي زوينه. كنظن هادو هما الحوايج الاساسيين اللي كتحتاجي في البدايه ديال البوفي. وكما قلت لكم من شويه شويه غادي نبقى نوريكم كل حاجه كيفاش شنو هي وكيفاش دايره. شنو اخر؟ قالت لي واش شي الكماله ديال لا كيسيون ديالك، واش انت اللي مكلفه بكلشي؟ غادي نجاوبكم على هذا السؤال. عافاك اختي، قلنا الاثمنه كيفاش كتحسبي كل حاجه على الزبون. والدائريين البيضين فين لي ستوند هذوك اللي نقدروا نقادوهم. وشنو الميتي ماتيريال وقيلا بغيت تقول لا الماتيير اللي مخدومين بها. وشكرا. هذه حوريه وادس. قالت لي كيفاش كتحسبي كل حاجه على الزبون. بالنسبه لا مارش ديال الربح ديالك كيف ما قلت لك، لي سوجي دو دراجي، شوكولا، نوغا، هادشي كله راك كتقام عليك بالفلوس، راني ماشي فابور. يعني فاش كاين شي مرات شي ناس كتقول لهم مثلا لو بري ديال البوفي باغ اكزومبل، كتقول لهم مثلا 2500 درهم، كيسحبوا من ديك 2500 درهم كل ربح ديال كل كنتي رابحاها. راه ما يمكنش، راه كنخلصوا الترونسبور، كنخلصوا الناس اللي كيهزوا معانا، كنخلصوا الصابلي بوحدو. هذا لي سوجي دو دراجي شي مرات كنشريهم شي مرات كنصاوبهم. يعني انا كما قلت لكم راه كاين شي حويجات اللي انا كنصاوبهم، كاين شي حويجات اللي انا كنكومونديهم عند ناس اخرين. ماشي كلشي كنربحوا فيه، وكاين حاجه اللي كتربحي فيها وكاين حاجه غير اللي كتيسري فيها مع الناس. على حسب. بالنسبه للاثمنه هذا موضوع اش نقول لكم طويل اللي جيت نهضر فيه ما غاديش نسالي، ولكن ماشي مشكل، غادي نحاول نعطيك واحد الفكره مقربه على الاثمنه. بالنسبه للاثمنه غادي تشدي لاله تجمعي لي شارج ديالك كاملين. داك علاش كنقول لكم انا البوفي الاول والثاني والثالث هذا ما تقلبوش على الربح، قلبي غير على باش كتاخدي ليكسبيريونس لي فوتو ديالك، وكتعرفي شكون حاجه شحال تقامت عليك باش تقدري تخلي لا مارج ديالك نتيا. المهم كتحسبي مثلا لي سوجي دو دراجي، شوكولا، نوغا، حيت هادشي اللي كنقول لكم راه كل حاجه فيها الانواع. راه كاين سوجي دو دراجي اللي يدير 4 درهم، وكاين اللي يدير 30 درهم. راه هادشي خاصك تشوفي انت لا كليونط اشنو بغات، على حساب شنو بغات. مثلا كتخلي انت ديري ان بوفي ستوندار تخدميه لواحد الكليانه باش كتقدري تعرفي كل حاجه شحال دايره. غتحسبي لي سوجي دو دراجي، حسبي سلو، شوكولا، المهم حسبي داكشي كامل اللي في البوفي، ومن بعد غتحسبي الكرا ديال الماتيريال. فهمتي؟ خرجي ترونسبور، خرجي كلشي، كرا ديال الماتيريال،
وديك الساعه هذاك هو لا مارش ديال الربح ديالك. الا كنتي كتصاوبي لي سوجي دو دراجي ديالك راه كتربحي في لي سوجي وكتربحي في الكراد ماتيريال. كنتي كتصاوبي مثلا سلو راه كتربحي في سلو كتربحي في هذا. المهم الربح ديالك بعدا انت هو داك الماتيريال اللي كتكري للناس، هذيك هي لا مارش الربح ديالك. ولكن كيف ما قلت لك على حسب الماتيريال. مثلا كاين بوفي اللي مثلا خاوي كيخرج ب 800 درهم، كاين ديال 1000 درهم، على حسب هذاك الماتيريال اللي عندك نتيا. صافي هادشي اللي كاين يعني. وبشويه بشويه راه واخا نعطيك انايا باش كنخدم انا يقدر ما يصلحلكش انت، لحقاش مثلا هذاك الماتيريال اللي عندي انا ماشي هو اللي عندك، ولي سوجي وداكشي تاع العماره باش كنخدم انا ماشي هو اللي عندك. ضروري ديري بوفي وجوج وثلاثه باش تقدري تحسبي لا مارش ديال الربح ديالك. ولا مارج ماشي فيكس، كل بوفي وشحال كيشيط لك فيه. كل بوفي على حسب. كاينين دي بوفي والله العظيم ماشي كنكتب، كاينين دي بوفي اللي تقدري ما تربحي فيهم والو، ولكن خدمتي وانت فرحانه وعاجبك الحال وجايه. هنا فين كاين الاختلاف. شي مرات كتوقع ليا كنكون خادمه بوفي ما رابحاش فيه، او لا رابحه شي مارج اللي بسيطه اللي ماشي قد هذاك المجهود ولا داك الخدمه اللي عطيت فيه، ولكن جيت للدار وانا مرتاحه وعاجبني داك لو روندو فينال ديال داك البوفي. ندوزو لا دوزيام هذا لا بروشين كيسيون. لا كيسيون سويفونت رشيده عمار قالت لي واش ضروري حتى يكون عندك كلشي موجود على التبداي اولا شويه بشويه، وورينا الاسمنه تقريبيه. ميرسي بزاف وسمحي لي طولت عليك، ما كاين حتى شي مشكله حتى رشيده. بالنسبه للاسمنه التقريبيه انا عطيتكم تقريبا بحالاش كيفاش غادي تحسبوا. وبالنسبه واش ضروري يكون عندك كلشي موجود على التبديل، لا ماشي ضروري. كتبداي وانت كتشري، كتبداي الخدمه كتبداي تحطي لي بوفي للناس، وما كتكونيش كتغلي بيان سور في الاول، لانك انت الغرض عندك هو تخرجي الخدمه ديالك ماشي عاوتاني غطيحي السوق حتى طيحي القيمه ديال البوفي. لا كنقولش لك هكا، حاولي تكون لا ضرر ولا ضرار، خرجي باثمنه مناسبه اللي انت ما غتضريش فيها والكليان حتى هو ما غاديش يضريه. فهمتي يعني ضروري هاد كاينين الناس كيخدموا بشي اثمنه اللي شنو نقول لكم رخيصه بزاف، بحال شي لا فالور ديال البوفي. راه البوفي ديالك راه الا كنتي كتبغي هادشي راه كيعز عليك، ما كتقدريش تخرجيه بشي ثمن اللي طايح بزاف. عاوتاني خرجي بثمن مزيان مناسب اللي غادي تقدر يشدلك منه حتى شويه والكليانت هو ما تضريش. وغير بداي وديك الساعه انت كتخدمي انت كتجمعي شويه الفلوس، كتخدمي وكتجمعي شويه الفلوس باش تقدري تدخلي ماتيريال زوين. حيت انا باديه فيه الحمد لله. كيفاش درتي الاشهار؟ بالنسبه للاشهار كتعتمدوا يا اما على الاشهار ديال الفيسبوك او الانستغرام او لا هما بجوج، يعني ضروري الاشهار هو باش غادي تقدروا تعرفوا به. حمدي اليوبي منوره اختي الله يبارك فيك. الميزانيه اللي بديتي بها وكيفاش طورتي المشروع ديالك؟ كنشرح لكم كيفاش الميزانيه اللي بديت وشنو الطريقه اللي كنت كندير باش كنت كنطور المشروع ديالي. هي انا اي مدخول كندخلو للبوفي كيمشي في البوفي، اي مدخول اي خدمه شديت واخا تكون غير 100 درهم كتحط باش كتخسر في البوفي. باسكو فيه هذا المشروع ما كنت كندخل منه انا ليا حتى شي حاجه، ما كنت كنشري منه ليا حتى شي حاجه. انا الحمد لله راجلي هو اللي مكلف بالمسائل ديال الدار وبيا انا وبكل شيء هادشي ديالنا وبالخروج وبالسفر بكلشي هو اللي مكلف. يعني في الاول ما كنت حتى شي حاجه كناخذها من هذا البروجي. كان هذا البروجي يلاه هذا صغير راسو كيصرف على راسو. من بعد الحمد لله عاد كيبدا تحسن الامور بشويه بشويه. صافي كنظن ساليت هاد الاسئله ديال لي كومونتير، غادي ندوز بالزربه. سبحانتي كتبان ليا شحال وصلت، غير سمحوا لي الناس اللي طولت عليهم في هذا الفيديو، ولكن راه باش نقدر نفيدكم نوصل لكم المعلومه ضروري غيجي الفيديو شويه طويل. الوغ الا سمعتوا شويه ديال الصداع غير سمحوا لي لحقاش جالسه حدا الشرهم. ها هما الاسئله الاخرين ديال لي ستوري اللي سولتوني قلت لكم سولوني شنو بغيتو تعرفوا على هذا البروجي. قالت لي بلاتي انا غندير لهم هكا باش ما يبقاوش يمشيو ليا.
قالت لي انا بغيت نقول لك بلي انتينا اطيب انسانه قلبا وقالبا ومعرفه ديالك كنفتخر بها. هذه ليلى في تطوان. شكرا بزاف حبيبه، حتى انت راكي غزاله وكما كنقول لك بوغوصه ديالي. الله يخطيك والله يوفقك حتى انتيا. شحال وانتي في هذا الدومين تبارك الله عليك. الله يبارك فيك اختي. كيف ما قلت لكم انا في هذا الدومين طالعه في 4 سنين. بغيت نعرف واش كتخدمي غير في كازا ولا كاع المدن؟ انا من مراكش. تحيه الناس ديال مراكش، كيعجبني مراكش كنمشي ليه بزاف حقاش ماما من تماك. كاينه واحد السيده في مراكش دابا نخلي لكم حتى هي النمره ديالها ولا باج ديالها، غيتا كتخدم حتى هي داكشي زوين كاينه في مراكش. بوغ لانستون انا كنخدم غير في كازا وفي محمديه. كنت واحد المره ديبلاسيت مره واحده لي ديبلاسيت سيدي سليمان، كانت تحت واحد الطلب واحد الكليانه غزاله اللي كندير لها كوكو من هنايا هاجر. كانت جات من فرنسا وبغات دير لبنتها اسبوع او ميم طون انيفرسير. كانت هذيك اول مره كنديبلاصا وصراحه كانت تجربه زوينه بزاف. دابا ما كنقدرش نديبلاصا، صعيب عليا شويه ما نقدرش بوغ لو مومون، ولكن كنفكر فيها من هنا قدام ان شاء الله الا سهل الله. علاش ما نديبلاصاوش نوليو نديرو المغرب كامل؟ بوغ لانستون كنخدمو غير في كازا وفي محمديه. بغيت نقول لك تبارك الله عليك، هادشي عندك غزال، بون كوراج. شكرا والله ما تعرفوش هاد لي ميساج شحال كيعجبوني شحال كيعجبني نقراهم. شكرا لكم شكرا لكم والله يعطيكم نتوما ما كتمناو. واش انتي مزوجه؟ واش كتخدمي حتى الكاطو ولا غير لا ديكوراسيون؟ كنخدمو لي بوفي كومبلي، يعني البوفي كله، يعني كاع داكشي اللي كتشوفي فيه كنخدمو. وكاين شي مرات كيما قلت لكم راه كنشد البوفي فيد، يعني كنكري مثلا غير الماتيريال ولي زاكسيسوار، وكاين الناس كيجيبوا لي مثلا داكشي اللي عندهم. كيكون شي كليونط بغات مثلا هي تعمر البوفي ديالها على ذوقها او لا على حساب الجهد ديالها على حساب ميزانيتها، فلها كامل الحريه. يعني راه بالعكس انا كنحترم هاد الناس كتجيك يعني ديريكتومون كتقول لك عافاك انا بغيت تكري لي غير الماتيريال، ولكن بغيتك انت اللي تحطي ليا بالذوق ديالك بالحطه ديالك تناسقي ليا داكشي اللي غنجيب لك. كتحاولي انت واخا انت ما كتكونيش عارفه داكشي اللي غتجيب لك كيفاش داير ولا شنو لي كولور. كاين شي مرات كنسق انا الكليونط كنقولها صوري لي داكشي وصيفطيه ليا باش نعرف شنو غير التصور في بالي كيفاش غادي يكون. ولكن كاين شي مرات حتى لا كلينيك عاد كتكتشفي شنو غادي تحطي في البوفي. ماشي مشكل، خدي وقتك بشويه عليك، حاولي تقادي داكشي وناسقيه، وراه الريزولطا غادي تكون ان شاء الله زوينه اللي تعجبك انت وتعجب لا كليونط. راس المال باش نقدروا نبداو، واوسي واش الماتيريال كنشريوه في الاول. ميرسي حيت جو سوي انتريسي. كيف ما قلت لكم راس المال راني جاوبتكم على هاد لا كيسيون. واش نشريو؟ كاينين الناس كيبداو من الاحسن يكون عندك ماتيريال ديالك، من الاحسن تفادي ديال المشاكل والصراعات. حيت علاش؟ باش غادي تجي تكري انت عند واحد اخر وتخدمي به لواحد اخر، ما غاديش تشاد لك شي مارج اللي كبيره، وكيكون بزاف ديال التبرزيط في هادشي. اللهم من الاحسن يكون عندك ماتيريال ديالك، كوني راسك بشويه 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 عليك، فهمتي؟ غير بشويه كيف ما ناس اخرين بداو حتى هما بشويه، حتى انت راه تبداي بشويه حتى يولي عندك ماتيريال زوين. والو اختي، غير خساره ما كايناش في اوروبا. شابو، الله يكبر بك اختي. ان شاء الله شوفي ملي تجي المغرب جي عندي صوب في مرحبا بك. الا جات عندك هاد السؤال هذا سولتني واحد البنت. المهم قالت لي الا جات عندك شي بنت وقالت لك انا بغيت نفرح بيبي ديالي ولكن ما عنديش، واش تصاوبي ليها كغاتوي؟ على حساب هذيك السيده واش بصح محتاجه اولا غير دارت هكا. لحقاش انا البوفي ما نكذبش عليكم كيجيني شي حاجه اللي ماشي في الحياه. يعني انا نهضر معكم دابا البوفي كيفاش كيجيني، ماشي شي حاجه اللي ضروريه، ماشي بحال الماكله والشراب واللباس. تقدري الا عندك غادي ديريه، ما عندكش ما غديريش. عندك غير شويه غديري بوفي على قياسك. عندك وبغيتي تفرحي براسك ديري بوفي تبارك الله كبير، يعني على حسب انت وجهدك. البوفي ماشي شي حاجه اللي ضروريه. واللي بغات تفرح براسها راه كنديروا دي زيكسيبسيون مع الناس. كاين الناس اللي كنقصوا ليهم. المهم داكشي بيني وبين الله، ما غاديش نبغي صراحه نهضر عليه. قالت لي بغيت نعرف بشحال البودجي اللي بديتي. المهم هذا السؤال كيتكرر، بشحال البودجي اللي بديتي وكيفاش درتي اشهار المشروع ديالك. هاد الاسئله جاوبت عليهم. اشوف واش كاين شي سؤال اللي ما جاوبتش عليه.
نفس الاسئله. بغيت نعرف كيفاش نبداو المشروع ديال البوفيات، واش كيحتاج لدراسه لا ما كيحتاجش لدراسه، كيحتاج غير الخدمه والمجهود. اهم حاجه يكون كيعجبك، لان الا كان كيعجبك كتقدري تعطي فيه واخا ما يكونش المقابل قد داكشي اللي عطيتي. المهم كتكوني انت مرتاحه. انت غادي تورينا ان شاء الله المعلومات خاصه بالبوفي والاثمنه باش نديروها حبيبه. ها هو هذا، انا صورت لكم دابا الفيديو. انا وعدتكم قلت لكم راه لا بروشين سيمين غادي يكون، واليوم انا كنصور لكم فيديو اليوم الحد. غادي نحاول نمونطيه ونحطو لكم في هاد لا سيمين هادي. كما قلت لكم الجزء الاول غادي يكون بوحدو، وهذا الجزء هذا اللي كتشوف فيه بوحديتو. وما تنساونيش بلي لايك ديالكم، تشجعوني، انا محتاجه التشجيع ديالكم. واخا كتشجعوني في انستغرام وفيسبوك، ولكن دابا شجعوني في يوتيوب باش ان شاء الله تكبر القناه ديالي، وان شاء الله ناس اخرين حتى هما يستافدوا. هادشي درتو حبا في هذا الميدان وحبا فيكم وفي سبيل الله، باش ربي ان شاء الله يقبل مني. وكنتمنى لكم الخير والتوفيق. وإلا كان كيعجبك هادشي ما تبقاش تستنى، غير بدا يا اختي وراه ربي غادي يسهل. اختي ولا خويا، المهم كنهضر مع الجنسين بجوج، حيت كاين دراري حتى هما تعجبهم هذا البروجي وبغاو يبداو فيه. ونقول لكم تهلاو في ريوسكم وفي صحيحتكم. وإلا كيعجبكم هذا الشيء غير بداو، راه غادي يمشي الخير قدام. وما تنساونيش بلي لايك وبلي كومونتير ديالكم وبارطاجيو هذا الفيديو او ماكسيموم باش يوصل لبزاف د الناس. ونخليكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.